اللعابه، راه ماشي الراجل اللي لاعب، هادو ولاد الدرب لاعبين. فين كان الراجل؟ خلاو العروبية كيضحكوا عنا. حشومه والله تا حشومه، لا حول ولا قوة الا بالله. ما بزاف هذاك. حنا راه ملي كانت عندنا 4 سنين، راه ملي كنرجعوا صبعنا وحنا في الرجاء، ما بغيتوش يخمقوا علينا هاد البراش. يلاه حيدوا لي couche البارح، هاد الصروني ازرق، هاد الصروني. غطلع غندير وغنفعل. هذوك الرباعي ودوك الخماسي، حنا راه عايقين بكم تديروا النقابه، ما مخلصينش. قولوا اخويا ما مخلصينش، سيروا عند المكتب وقولوا لهم خويا عطونا فلوسنا ونلعبوا، ماشي دو التمر وما مدرب ما والو. هذا انا جاي ليه صاحبي، اما باش دو تمرقلوا بشعب راه حشومه صاحبي. الناس مخلي خدمتها ومخلي رزقها وجاية كتفرج فيكم، انتم كراكيز صاحبي، ما كديروش trois passes، ما كديروهمش صاحبي. واش هذا هو بوكرين ديال ذاك العام؟ واش هذا هو النفاتي ديال ذاك العام؟ واش هذا الزرهوني كيتمرقل علينا صاحبي؟ وذاك بوزوق ما كيعطيش passe، لاعب فاشل صاحبي، ما كيقدرش يزيد صاحبي. والواعره جايب لنا مدرب عاطل، اي فرقه كيمشي لها ما كيديرش فيها un mois، 2 mois كيجريو عليه. وجيب معاه ولا وفرض عليهم باش يجيب معاه staff technique ديالو كاملين. والجناني اللي دار معاكم trois matchs، دار معاكم 9 points وقلع عليكم بالفرقه، في الاخر حيدتوه وجايب لنا مدرب فاشل صاحبي. والمدرب اللي كيكون مزيان اخويا راه ما تيكونش مريح وسط العام صاحبي، تيكون خدام مع équipe صاحبي. وجايبين entraîneur صاحبي فاشل صاحبي، ما كيعرفش يدير شو الدعوه، كيبقى يغوت لنا في ال banc de touche صاحبي، ما كاينش تغيير في الفرقة صاحبي. وعلى الاقل الجناني كانوا اللعابه معاه motivés، كيتحركوا، كيديروا des occasions، تيماركيو. وهاد اللعابه راه معاقين صاحبي، ما تيديروش trois passes صاحبي. ما غيغمقوش علينا صاحبي، راه ملي كانت عندنا عام وحنا كنتفرجوا في الراجا، ما يغمقش علينا هاد الزروني. الله كبرها البارح وهاد بوزوق كلهم براش صاحبي. هادو راه ما تفرجوش حتى ستين وعبد الرحيم والحيم، الحيم راه كان كيطلع في الباندا، راه كيطلع وكيهبط. وجايبين لي انا لبيبه صاحبي مريح في l'académie، كياكل وكيشرب وكينعس بزاف. شوف هذا هادي الهالة بلا ما تتغمق علينا صافي يا صاحبي. ما عندكش profil ديال الرئيس صاحبي، عينا ما نسكتوا صاحبي، مرضتونا صاحبي. السلام عليكم، كي داير الفرقه؟ هاد الفرقة هاد العام اخويا فرقه ضعيفة بزاف، لا مدرب لا فرقه لا مكتب، حتى شي حاجة ما تتحمق. الضحية هو هاد الجمهور مسكين اللي تيجي وتيغامر، هذا هو الجمهور هو الضحيه، تيعطوا رزقهم الشباب تيتفرجوا، وضحية كبيرة الجمهور. اللعابه معاقين يعني ضعاف، ما عندهمش كره، يعني فرقه ضعيفة هاد العام، ما نكذبش عليكم. كاينه النقابة وكاين وبزاف ديال الحوايج تيبانوا. المدرب تحمل، الرئيس هو الاول اللي تيجيبوا انتدابات ضعيفه، وقلب الهجوم ما جابوش. قلب الهجوم هو اول واحد كان يجي ذاك يجيبوه، ما بغاوش يشروه. تيديبانيو بالدراري الصغار ديال المدرسه. واش حنا عندنا مدرسه؟ راه بطوله التميز اضعف بطوله في التميز ديالنا حنايا. نعم سيدي نعم. رجا عطينا اربعة الماتشات، اش دارت فيها الحج؟ اش دارت هاد اربعة الماتشات؟ عطيني اش دارت هاد اربعة الماتشات، اش فيها؟ واللي ما بغاش يلبس ال tenue يمشي بحالو، فرقه كبيره. والمسؤولين ديال الرجا والمنخرطين حتى هما تيتحملوا المسؤوليه. الماتش الاخر. ما تسولنيش على الماتش الاخر، سولني على الفرقه. ما عندكش فرقه، تنحملها اليوم دابا انا والمدرب، المدرب اللي جا تنحملوا المسؤوليه، ولكن تيتحمل الرئيس هو الاول وهاد المنخرطين اللي مضرغين والفرقه. حتى داك النجاري لعاب، حشومه، l'équipe ما كايناش. العام اللي فات كان زيمبا ورشاد، حتى défenseur من l'axe ما كاين حتى واحد. عيب، حتى Champions League عندك هاد العام والو اخويا، ما دير والو، غيشوهونا. السلام عليكم، لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد.